السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ فيديو جديد البنات. كي دايرين مع شي حراره؟ نتمناو التوفيق البنات، الوليدات اللي دوزو كاع امتحانات ديالهم بالتوفيق ان شاء الله، والله يفرحنا ان شاء الله بشي نتائج اللي تكون ساره لينا كاملين، رتحنا على الاعصاب ديالنا معاهم، سواء صغار سواء كبار. فيديو جديد اللي فيه البنات جبت لكم الطريقة باش تعقموا آلة الغسيل ديالكم، حيت راه كتوسخ البنات، راه كتجمع ال calcaire، كنت تشوفوها كي كتكون من الداخل راه غتستغربوا، خصوصا الناس اللي كتستعمل المساحيق ديال الغسيل اللي كتكون على شكل بودر، التيد اللي كتكون هكا بودر مسحوق هكا اللي كيكون بودر عكس السائل. السائل البنات راه ما كيخليش داك ال calcaire وداك التكتلات هكا، لحقاش التيد الاخر مسحوق الاخر كيخليها بحال كتبقى عالقة في دوك الجعابيل داخل وفي داك البويبه هكا. فاش كنديروا التيد راه حتى هي كيبقاو فيها دوك التكتلات. داكشي علاش البنات جبت لكم واحد الروتين البنات اللي غتبقاو ديروه مرة في الشهر ولا مرة في 20 يوم، ولا انا البنات كندير 20 يوم وكندير لها هاد التنظيف العميق باش كنحافظ عليها وكتبقى لي جديدة. غادي نعقموها البنات بشي حويجات اللي بساط وكاينين في اي دار. اول حاجة البنات عندنا بيكربونات الصوديوم، راه غنية عن التعريف. عندنا البنات الخل، سوا هاد العادي سوا خل التفاح سوا داك الخل البنات ديال les salades ولا الخل التفاح اللي عندكم في الدار، ماشي بالضرورة تختاروا. عندنا البنات هذه ديك الغليقه ديال المسحوق اللي كندخلوها، هذه راه مكتوبة البنات في المسحوق اللي كنستعمل انا، كنستعمل فلوطه كيف ما شاركت معكم داك النوبة، راه كيتخشى كيدخل في الماكينة. انا غنوريكم البنات الطريقة باش غنصاوبو ونرجع معكم. اول حاجة البنات غنبداو بها هو البنات داك البويبه اللي كنديروا فيها المسحوق ديالنا. نتوما تشوفوا كي ولات، حيت شحال هادي البنات ما نظفتها. شوفوا البنات ان شاء الله النتيجة غادي تعجبكم. غناخذ ما بين جوج معالق ديال يكونوا كبار ديال بيكربونات الصودا ولا جوج معالق ونص. غندير البنات جوج معالق ونص هي قدامكم. غنديروا البنات هنا، غادي نسدو هذه البنات. وانا غادي نستعمل غير داك الخل العادي، ها هو كيف ما كتشوفوا البنات. غادي نعمر هذه مزيان، نعمرها تقريبا كلها على هذا الشكل بحال هكا البنات، وغنخشيها في الماكينة ديال الصابون. انا البنات غادي نصوبها ونخشيها هنا في الماكينة، وغنخدم الماكينة ديالي على شي programme اللي يكون قصير. نتوما تشوفوا معايا البنات، انا نديرها على 15. سمحوا لي البنات على 14 ماشي 15. صافي البنات كيف ما شفتوا درتها على 14. هانتوما ديروا غير programme قصير باش ما تطولكمش بزاف. صافي وتخليوها البنات الدور عادي بحال كتصبن. ومن بعد البنات عاد غادي نشارك معكم الطريقة باش تمسحوها كلها ان شاء الله من على برا ومن الداخل، غتولي بحال الا جديدة. غتشكروني البنات على هاد الطريقة لحقاش غتنفعكم وغتخلي ان شاء الله آلة ديال الغسيل ديالكم دوز معكم واحد المدة طويلة. راه كتنفعنا الحمد لله، راه عندها واحد الدور كبير ما نقدروش نستغناو عليها. داكشي علاش خصنا نتهلاو فيها حتى هي. هذا اللي كان البنات، ونخليكم مع تتمة الفيديو. صافي البنات من بعد ما كتكمل التصبين ديالها الغسيل وما تصبين ما فيها ما تصبن، من بعد ما تنظفات البنات كنحيد هذاك الغليقه. شوفوا البنات كي ولات من الداخل، انا نقرب لكم الكاميرا باش تشوفوا. تحلفوا عليها البنات جديدة، ها انتم شوفوا داك ال inox ديالها كيبري. عاد البنات غنوريكم التنظيف اللي غتنظفوه بها العادي. تاخذوا البنات واحد ال peau de chamois بحال هذا، راه كيتباعوا البنات في مرجان ولا في بيم. عندي انا هذا اللي بحال شكل الفوطه، غنستعملوه البنات عاود الخل سوا العادي سوا ديال التفاح، انا كنستعمل هذا ولا داك الخل اللي كيتباع في بيم، هو خل معقم. صافي البنات وكنمسح. وركزوا البنات، بغيت نوريكم واحد المسالة. هاي البنات هاد الجليده هادي هي اللي كدير الريحة البنات ملي كتكون موسخه، كتشموا شي مرات في الماكينة ملي كتحلوها كتشموا شي ريحه اللي ما زويناش. راه من هاد الجليده البنات ردوا لها البال، ما عمركم ما تخلوها توسخ. انا البنات ديما كندير لها هاد القضية، ملي كندير هاد التنظيف هذا اللي كندير في 20 يوم ولا شهر، كندير شوية د الخل وكنمسح البنات ما بين هاد الجليده هكا كلها البنات، كنستمر بهاد الطريقة حتى الفوق. عطوها البنات الخاطر، عطوها واحد 5 دقائق ولا ما سدات ما جات. حافظوا عليها البنات. صافي البنات، ومسحوها من الداخل، بقاو ديروا شوية ديال الخل ومسحوها مزيان كلها البنات. راه بلا ما نوريكم، راكم تبارك الله حادقات وعارفات. بعدا البنات ما كان نمسحها من الداخل كيف ما شاركت معكم. صافي البنات، كنرش دابا هذا ال produit هذا ديال الزاج عليها كامله. صافي، من بعد ما مسحتها البنات من الفوق ومن الجناب، غنمسحوا هاد الزجاجة ديالها بهذا الماء ديال الزاج، كيردها واعرة واعرة كتبري. حنا تهلينا فيها. وما تنساوش البنات داك المجير، زولوا داك المجير ديال المسحوق، راني غسلته البنات غير ما شاركتوش معكم، راني ضربتها له الفركه ولا كيرحم لي الوالدين وكيشكرني. هانتوما البنات دابا تشوفوا ان شاء الله الفرق كيف كانت وكي ولات. ما تقولوا ليش البنات لا حيت جديدة داكشي باش بانت هكا نقية، ماشي بالضرورة البنات. كاينين الماك اللي ضربوا عندنا سنين تبارك الله بالمحافظة والنقا بالتهلو المسيح، والله الا مازال كيشعلوا، مقارنة مع وحدين كتلقيهم عاد شروها مازال ما كملاتش العام وتكرفصات، تحلفي عليها قديمه.